يا مساء الفل. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. شفت البطة وجمالها. البط الدمياطي كما يجب ان يكون، مفيش فيه توابل كتير ولا اي افتكاسات. شفتوا المرتة؟ تحفة. اهي دي بقى اللي هتنزل في قلبك تطبطب عليه. تعالوا كده يا بنات نشوف عملناها ازاي. بطة غسلناها كويس، مش هنضيف عليها اي حاجة. ده اولا هي ورق لوري، حبة فلفل اسمر، فصين حبهان، على شوية البصل يا جماعة. اللي بيحدد كمية البصل حجم البطة. أنا الدكر اللي عندي ده مرتاح فإيه، شوية بصل محترمين كده. تمام، هنخرطهم تخريط خشن. وبعدين اللي هيدعك فيهم ايه، شوية فلفل أسمر وشوية ملح. ما تزودوش بهارات يا جماعة والله عشان الطعم ما يروحش. هي دي الذكرى بتاعتنا. يعني احنا مش بناكل أكل، احنا بنرجع ذكرى كانت عندنا. تمام. فما تحاولوش يعني تكتروا توابل ولا حاجة، احنا هندعك الكلام الجميل ده مع بعضه عشان ياخدوا ويدوا مع بعض كده، والبصل يتشرب الفلفل الاسمر، وندعك ايه البطة من جوه ومن بره. لحد بصوا مسجوا البطة كده عشان الطعم ايه يتغلغل في البطاية الجميلة دي. ايه، هنجيب حلة نحط فيها ايه حتة سمنة بلدي او اي مادة دهنية انت عايزاها. وبعدين نديها صدمة كويسة كده زي اللي كلنا خدناها. يمين وشمال، بصوا نقلبها كده ولحد ايه ما نلاقيها خدت لون جميل. بنزود بقى ايه المنكهات بتاعتنا، ورقتين لوري، فصين حبهان، حبة فلفل اسمر لو عايزاه مطحون. انا حطيت ايه مطحون، وحطيت ايه فصين كده ايه حصى. يعني بيخلي طعم الشوربة كويس، بيزود النكهة. وننزل بقى بايه بالماء السخنه لحد ما نغطي البطه وبصلايه. ولو عايزه تحطي شرايح طماطم تمام. طبعا جنب البطه الجميله دي حبه قلقاس. القلقاس ده انا كنت مفرزاه يا بنات، ما شاء الله. شوفوا طلع لونه، لا لون غير ولا اي حاجه، ما شاء الله. والحبه التوم بتوع القلقاس، يعني ايه، راس توم كبيره كده، لان هو ده الحاجه الوحيده اللي احنا مش بنحط بصل ولا اي حاجه، هو توم. بنجيب ايه كسرولة عندنا، غويطة أو حلة. أنا جبت كسرولة حطيت فيها التوم. بديله تشويحة على النار لما إيه يبقى لونه ذهبي كده وجميل، وبعدين بنزل بالقلقاس. وافضل اشوح فيه، بس ايه ما تقلبوش القلقاس قوي. خلوه ايه من الطرف كده يا بنات، علشان ما ينزلش المادة بتاعته اللي هي ايه بتبقى لزجة شوية. وبعدين ننزل بكبشتين كده شوربة من بتاعة البطة، ونرفعها على النار. وبالنسبة للصلصة بتاعتنا، بنحط حبة صلصة بعد ما الشوربة تتشرب، بيبقى خلاص القلقاس داخل في السوي. طبعا الصلصة انا طبعا كنت مفرزاها، يعني واخدة حقها في التسبيك، يا دوب بحطها على القلقاس. وبقى ايه بديله ايه تقليبة من الطروف كده بس. وطبعا ايه برفعه على النار يعني 3 دقايق، ياخد ويدي مع بعضه كده. وطبعا بزود ايه الملح والفلفل الاسمر. بنجيب بقى الكزبرة الخضراء الجميلة بتاعتنا وبنخرطها، بس يا ريت يا بنات ما يبقاش فيها عيدان، يعني ايه، خلوها من عند الورق كده، وتخرطيها بقى ايه كويس تخريط ناعم. تمام. وبعدين نحطها على القلقاس، بس خلاص بيكون القلقاس استوى، لان طبعا الكزبرة مش هتترفع على النار، احنا مش عايزينها تسود جوه الخضار. تمام. هي كده خلاص استوت. يعني هي مجرد ما هتحطي يعني ايه الاعشاب الورقية دي، ما بتاخدش وقت على النار ولا حاجة. كنت عملت جنبها حبة رز أبيض كده بسيط. والله أنا بالنسبة لي الأكلة دي ذكرى مش أكلة، لأن بترجعني لزمان. ولو الوصفة عجبتكم يا بنات يا ريت تجربوها، ولايك وشير وسبسكرايب. كنت معاكم منى غيث. أشوفكم إن شاء الله في وصفة جديدة بتطبطب على القلب. باي باي.